ليس بخاف على أحد منا جرم المغول منذ أن تقدموا لغزو بلاد المسلمين بداية من القرن السابع الهجري، وما فعلوه من قتل وتدمير وحرق لمدن المسلمين مدينة مدينة، وهم يذيقون المسلمين سوء العذاب في عقر دارهم. في خضم الأحداث، وبعد أن سيطر المغول على أواسط آسيا المسلمة كلها شمالا وجنوبا ووقفوا على مشارف إيران، انتقلوا من قتال المسلمين مؤقتا لتثبيت أركان ملكهم الجديد من ناحية ونهب ثروات جديدة من ناحية أخرى، فتوجهوا شمالا صوب روسيا وأوروبا. انتقل شورماجان إلى بلاد روسيا، فتمكن من السيطرة على أرمينيا وجورجيا والشيشان وداغستان، وبأمر من أوكتاي خان القائد المغولي لباتو خان بتوجيه جيش آخر للمغول إلى أرض روسيا الكبيرة، فقام بعدة مذابح في حق النصارى منذ عام 635 للهجرة. وتمكن هذا الجيش من السيطرة على عدة مدن منها ريازان، التي بعد أن رفضت الاستسلام سلبها المغول، وتوجهوا إلى المدن التالية فلاديمير وسوذال وتورجوك وكوزلسك، فهزموا جيوش الروس برمتها، وقتل الأمير المعظم الحاكم الروسي الأعلى. وتوجه المغول بعدها إلى العاصمة موسكو، فتم تدميرها تدميرا تاما وما حولها من مدن صغيرة، وفعلوا بأهلها المعتاد منهم، وأحلوا بأهلها كل أنواع التعذيب، وأتوا من الفظائع ما تقشعر له الأبدان كما يقول المؤرخون، حتى عرفت تلك المدينة بمدينة الويل والثبور. وعلى إثر ذلك الانتصار تقدم المغول نحو كييف حاضرة الروس آنذاك، واستولوا عليها عنوة وسحقوا المدينة حتى أصبحت أثرا بعد عين. وأخيرا تمكن التتار من احتلال روسيا بالكامل في عامين فقط، على الرغم من صعوبة المناخ هناك. بعد ذلك حول المغول انتباههم إلى السهوب، وسحقوا القبائل التركية المسماة القفجاك، ثم سلبوا شبه جزيرة القرم. وبقيادة باتوخان أيضا تمكنت جيوش التتار من التوجه غربا نحو أوكرانيا، فاحتلوها بالكامل ودخلوا عاصمتها كييف، ودمروا كنوزها العظيمة، وقد فعلوا بأهلها ما اعتادوا عليه من قتل وتدمير. بعد أن دانت روسيا بأكملها للمغول، نظروا إلى وسط أوروبا والتوغل داخلها أكثر، فخططوا لغزوها، وأرسلوا جواسيس لاكتشاف بولندا والمجر وشرق النمسا، حتى تبدت لهم صورة واضحة للوضع في تلك المناطق الأوروبية قبل التوغل فيها. وعلى إثر ذلك قسموا جيشهم إلى فريقين، الأول تحت راية باتو، وهذا توجه بجنده إلى المجر، ودخلوا مدينة بست على الضفة الشرقية للمجر، وسحقوا سلوفاكيا في طريقهم، كما سحقوا أي مواجهة في طريقهم، وأتوا عليهم ذبحا وقتلا، وأصبحت الدماء في كل مكان، ولاحق المغول ملكهم فقتلوه. أما بالنسبة للفريق الآخر من الجيش المغولي، فقد توجه صوب بولندا وألمانيا، فأشعلوا النيران في بولندا وعاثوا فيها فسادا وتخريبا. وحاول ملك بولندا الاستعانة بالأمير هنري دوق سيليزيا الألمانية، وكونوا جيشا ضد التتار، فانهزم هذا الجيش هزيمة ساحقة، ودمروا البلاد وخربوها، وأذاقوا أهلها سوء العذاب. بعدها اجتاحوا مملكة كرواتيا بالكامل، فقتلوا الكثير من أهلها وسرقوا ممتلكاتهم، لكنهم توقفوا عند تلك النقطة لوفاة قائدهم أوكتاي بمنغوليا، فعاد باتو إلى هناك، وقرر وقف الزحف الأوروبي وتثبيت الأقدام في المناطق المفتوحة. وما ساعد المغول في حروبهم في أوروبا، كما تخبرنا المصادر، أنهم استخدموا البارود الصيني بمهارة ونجاح كبير، ذلك الاختراع الذي نشأ لأول مرة في الصين في القرن 11، لكن استخدامه كان بشكل محدود في هذه الحروب، حتى تم استخدامه بشكل أكبر في القرن 14. لماذا توقفت حروب المغول في أوروبا ولم يعودوا إليها مرة أخرى؟ أول الأسباب كما ذكرنا من قبل كانت وفاة قائد المغول الأكبر أوكتاي في منغوليا، فقد اضطر باتو خان إلى الرجوع إلى هناك لاختيار قائد جديد للمغول، خاصة بعد أن زاد الصراع المغولي على العرش الذي أدى إلى نشوء بعض الصراعات الأهلية فيما بينهم. كما تشير دراسة حديثة أخرى إلى أن السبب الآخر وراء توقف الحروب المغولية في أوروبا وعدم عودتها مرة أخرى العوامل الجوية السيئة، فقد كان الطقس الصيفي عام 1241 للميلاد حارا جدا وجافا، ثم انخفضت درجة الحرارة انخفاضا كبيرا في العام التالي، وقد تسبب الجفاف في قطع المؤن عن المغول وخيولهم، هذا من جهة. ومن جهة أخرى حال اتساع رقعة المستنقعات بسبب الرطوبة الناتجة عن موجة برد دون تقدم الجيش المغولي. على الرغم من كل تلك الفظائع التي ارتكبها التتار في حق الأوروبيين،
فإن حكام وملوك أوروبا لم يحاولوا جديا مقاومتهم، بل لم يجدوا أي مانع من طلب مساعدة التتار في الحملات الصليبية التي أرادوا شنها على بلاد المسلمين والتي بدأوها بالفعل، الأمر الذي لاقى استحسانا من التتار في البداية، إذ إن هدف التتار هو النهب والسلب والاستيلاء، بعكس الصليبيين الذين يخوضون حربا عقائدية ضد الإسلام والمسلمين. وكاد الاتفاق الجهنمي ليتم لولا أن قائد التتار اشترط على ملوك أوروبا أن يخضعوا له كافة ويدينوا له بالولاء كملك لأوروبا كلها، وذلك مقابل أن يمدهم بجنوده. ولكن حكام أوروبا رفضوا ذلك وفضلوا حشد قوتهم الصليبية بمفردهم صوب بلاد المسلمين. هذا ما لدينا اليوم، تابعونا لمزيد من المقاطع المقبلة التي سنحكي لكم فيها حكايات أخرى من التاريخ. ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. نراكم قريبا.